dat is echt zwaar voor mij, mijn nek. Ja, het is echt irritant, weet je. Het is wat snijden in mijn nek. بس السلام عليكم. هسه نزلت في مطار اسطنبول. أنا حاليا في ترانزيت. هذا المطار، شوف هنا الطيارات، هنا الطائرات. هذا مطار اسطنبول في منطقة الترانزيت. هسه حنتمشى إن شاء الله إلى الجيت على مود نحول أول مرة نمشي الباسبورت كنترول، بعدين إلى الطائرة الثانية للطيران إلى مدينة أنطاليا. وأعتقد هنا هاي الخطوط الجوية الإماراتية، هذا العلم. تحية إلى الشعب الإماراتي، حياكم الله وبياكم. أعتقد طائرة إماراتية، أعتقد، والله يعلم. هذا منطقة الترانزيت. طبعا هنا لازم تتمشى هواي في اسطنبول لأنه مطار كبير جدا، ولله الحمد. طبعا عندك هنا على اليمين تقدر تتمشى ويا مثل مصعد، بس أنا أتمشى نورمال أحسن لي. وهذا من أعتقد هذا إماراتي، نعم هذا طائرة إماراتية إيرباص 380 حياته. وذاك الطائرة سعودية. من تحية للشعب السعودي، حياكم الله، وإلى الأراضي المقدسة. هذا احنا فوق طبعا. اشوف لكم هذا المكان الجوه. هاي تواليتات هنا طبعا، وطبعا الشيء الحلو به في تواليتات شرقيه، واحد بس. هذا الجوه. هسه لازم ننزل جوه ان شاء الله، بس طبعا اول مره باسبورت كنترول، بعدين هاي الطائرة السعودية. هاي حياتي كتابة وعلما. وتحياتي إلى الشعب السعودي، حياكم الله، حياكم الله. هناك انطانا اكست، يعني الخروج. بالتركي تشكش كاتب لنا باجاج باسبورت كنترول، يقول هو باجاج. بس الباجاج يعني قصدهم الشنط مالتهم، بس يعني شنط مالتي ما استلمينها لانه مثل ما قلت حستلمها في انطاليا ان شاء الله. شيء سهل يعني، مو فد شيء صعب. هذا
سو تعال وراي يا الله. هو مطار اسطنبول بيمشي هواي طبعا، بس لله الحمد. كاتبين هنا إيش هطلب ترانسفير، يعني الخطوط الداخلية اللي داخل تركيا. يعني احنا حنركب لأنه اسطنبول أنطاليا، لذلك لازم نطلع من الباسبورت كنترول إن شاء الله. عندي الانتظار هنا في الترانزيت أو على الطائرة الثانية تقدر تقولون ساعتين، بس حاليا بقى عندي 3/4 ساعة لازم أوصل طيارة. يعني عندي بعد باسبورت كنترول، تفتيش على الشنط، يلا ندخل مرة ثانية. خلينا نشوف، بس اللي شفت لهم التيكت ينطوني الأسبقية، طبعا ما انتظر على مود طيارتي. هاي كلها مطار اسطنبول كبيرة. وي هذاك الباسبورت كنترول، الله اكبر. اعتقد حنتأخر، بس حقول لهم ياباني ما اقدر انتظر، لانه طيارتنا نتأخر عليها. فهسه لازم الفيديو حنهيه، لانه ممنوع التصوير من شرطة الجمارك. يلا على فيديو أخرى إن شاء الله أشوفكم. يلا السلام عليكم.